بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير الأنام ونور الملك العلام الهادي المهدي محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أهلا وسهلا بكم طلاب الصف الثامن في درس جديد من دروس مادة الكهرباء والإلكترونيات، وهو درس اللحام. وهو كما تعلمون من المهارات المهمة التي أصبحت من الضروري إتقانها لما فيها من فائدة في حياتنا العملية. وسوف نبدأ في شرح الدرس لكن بعد الفاصل. اليوم سنتكلم عن عملية اللحام في الكهرباء. اللحام عملية تستخدم في الصناعات كثيرا، وفيها يوصل بين أطراف العناصر مما يعطيها وصلة قوية وجيدة. وفي الكهرباء تستخدم عملية اللحام في وصل أطراف الأسلاك مع بعضها البعض، أو وصل أطراف العناصر في الدائرة الكهربائية. كما لا يخفى أن عملية اللحام من المهارات المهمة بل الأساسية للعاملين والهواة على حد سواء في مجال الكهرباء والإلكترونيات، فهي وسيلة لربط المكونات الإلكترونية ببعضها البعض، إما بطريقة مباشرة أو عن طريق ربط كل عنصر بلوح الدائرة المطبوعة. لا تخف، هذه المهارة يمكن اكتسابها بسهولة عند التدرب عليها واتباع قواعدها بدقة. فعند البدء بعملية اللحام يجب أولاً الأخذ بإجراءات الأمن والسلامة، وهذه جملة من إجراءات الأمن والسلامة التي يجب مراعاتها عند البدء بعملية اللحام. فيجب أولاً التقيد باستخدامات العدد والأدوات المخصصة لعملية اللحام، والحذر في التعامل مع الكاوية لأنها تصدر حرارة شديدة. وثالثاً يجب استخدام الكمامة عند البدء بالعمل لتفادي الأبخرة المتصاعدة من عملية اللحام. الحرص على إعادة كاوية اللحام إلى الحامل الخاص بها بعد الانتهاء من عملية اللحام. والسؤال التالي: ماذا نحتاج لكي نبدأ عملية اللحام؟ هناك عناصر أساسية وعناصر مساعدة. فمن العدد الأساسية في عملية اللحام أولاً كاوية اللحام، وهناك نوعان لها. الأولى تنقل الحرارة عن طريق اللمس، أي وضع طرف الكاوية على المكان المراد تسخينه ولحامه، والثانية عن طريق دفع الهواء الساخن. وكل واحد من هذه الكاويات له استخداماته. فالأول يستخدم في وصل ولحام الأسلاك ببعضها البعض، وكذلك يستخدم في لحام بعض العناصر الإلكترونية والكهربائية. أما الكاوية الهوائية فإنها تستخدم في لحام المعالجات الإلكترونية الحساسة للحرارة الشديدة مع اللوح المطبوع. وثاني العناصر الأساسية في عملية اللحام هو قصدير اللحام، وهو الذي يصل بين الأطراف، ومن مميزاته أن درجة انصهاره أقل من درجة انصهار النحاس والحديد، ويعتبر عنصراً جيداً في توصيل التيار الكهربائي. وثالث العناصر الأساسية الدائرة المطبوعة أو لوح الفيبر أو أسلاك التوصيل، وهذه المكونات هي التي تصل بين أطراف الدائرة الكهربائية أو الإلكترونية. أما العدد المساعدة في عملية اللحام، أولاً شفاط القصدير، وهو الجهاز الذي يسحب القصدير. ثانياً القطاعة والزرادية والملقط، وبهم يمسك العنصر المراد لحمه أو تقطيع الأطراف الزائدة. ثالثاً قشارة الأسلاك، وبها يتم إزالة المادة العازلة عن الأسلاك. رابعاً الإسفنج المبلل، وبه يتم تنظيف رأس الكاوية. والآن بعدما عرفنا العدد الأساسية والعدد المساعدة، شاهد معنا الطريقة السليمة للحام. أولاً ننتظر إلى أن تسخن كاوية اللحام، ومن ثم ننظف رأس الكاوية بواسطة الإسفنج المبلل، ثم نقرب رأس الكاوية والقصدير من لوح الفيبر، ونلحم العنصر المراد تثبيته، وفي الأخير نرجع الكاوية إلى الحامل. هذه هي عملية اللحام بكل بساطة.
وها قد وصلنا إلى نهاية الدرس. نتمنى أنكم استفدتم معنا. إلى لقاء في درس آخر إن شاء الله. السلام عليكم.